أشرف والي جهة الداخلة وادي الذهب صباح هذا اليوم بمدينة الداخلة على افتتاح أشغال الدورة الرابعة للمعرض الدولي للفلاحة فايد 2019 المنظم من 4 إلى 6 من أكتوبر الجاري. وتنظم هذه الدورة التي تعرف مشاركة أزيد من 200 عارض في شتى المجالات الفلاحية تحت شعار الفلاحة رافعة لتشغيل الشباب وتنمية العالم القروي. الحمد لله، هذا يدل على شيء، دل على أنه جهة الداخلة والذهب أصبحت امتياز جهة فلاحية، واللي نتطلع إن شاء الله هو بأن تكون هناك ثورة فلاحية في أفق تحقيق المشروع الملكي اللي 5000 هكتار، اللي هو بلا شك سيكون دفعة أو قفزة نوعية للمستقبل إن شاء الله. لا ننسى بأنه تم اختيار هذا الشعار اللي تبنيناه لهذه السنة من أجل الدفع بالشباب وإدماجهم في سوق العمل وسوق الاستثمار، ولأنه الشباب هم اللبنة هو الرافعة ديال التنمية الاقتصادية الوطنية. وشكرا. احنا أول تعاونية في الداخلة اللي درت في 2018 لتربية الديك الرومي، كانت أول تجربة في الجهة هنا، وهذه أول مشاركة لنا هنايا في هذا المعرض. الحمد لله بدات كتبان بوادر نجاح ديال التربية ديال الديك الرومي في هذه الجهة. احنا 20 متعاون في التعاونية من شباب المنطقة هنايا، ونتمناو النجاح لهذا المشروع، ونطالبوا الجميع باش يدعمنا باش نستطيعوا نكملوا هذا المشروع ان شاء الله، ونولوا نفتحوا حتى على التصدير بالنسبه للجاره موريتان ولا بالنسبه للعيون ان شاء الله، ونحققوا اكتفاء الذاتي اول بعد شيء للمنطقه هنا من احتياجاتنا بالديك الرومي. دورة هذه السنة عرفت مشاركات دولية وازنة تقدمتها فرنسا، إسبانيا، هنغاريا، إيطاليا، تركيا ودولة البحرين الشقيقة. Il y a un mois, on a fait un salon autour du dromadaire en France. C'était la première fois en Europe. Et la chambre d'agriculture, la chambre de commerce de Darla m'ont fait l'honneur de venir. Et ils m'ont invité à leur foire ici. Et j'ai voulu rendre l'appareil parce que j'étais très touché qu'ils viennent jusque chez nous. Et surtout, j'adore le Maroc. J'y vais depuis que j'ai 16 ans, 17 ans. Et que je ne connaissais pas Darla. Et j'avais très envie de découvrir cette région du Maroc qui n'est pas encore assez connue, et de voir comment on pouvait donner un petit coup de main pour que ça soit mieux connu, parce que les gens qui sont là sont magnifiques. Et c'est pas parce que je suis à la télé que je le dis, je le disais hier soir au maire, je suis étonné de la mentalité ici et de la gentillesse des gens. Au titre de cette participation de la Foire agricole internationale de Darla, nous avons un stand pour évidemment promouvoir la chambre française sur Darla et essayer de faire du réseau et anticiper le grand forum économique Maroc-France dans 15 jours qui a lieu à Darla, où il y aura 250 entreprises françaises, marocaines, des institutions qui seront là pour promouvoir la région de Darla et tout son potentiel. Mi nombre es Juana González, soy directora de la revista Energy Hub y vengo a la feria para participar y ver toda la estructura y la infraestructura de agricultura sostenible que se está haciendo en la región de Dakhla, cómo se está cuidando el medio y se está poniendo mucha atención en la sostenibilidad. Donc le groupement, c'est un groupe industriel. Il opère dans plusieurs secteurs d'activité. Notamment, on est présent sur certaines villes comme Jdida et Safi dans le secteur industriel. Et parmi les activités, donc, il y a un secteur de packaging et l'emballage. Donc on fait le packaging industriel, mais ici pour la région de Dakhla. Donc on est présent ici pour tout ce qui est agriculture, agroalimentaire et pêche maritime. جينا باش نعرفوا بالمنتوجات ديالنا وباش نساهموا في تطوير الفلاحه المستدامه في المنطقه ديال الداخله. هذا هو ثاني حضور ديالنا في هذا المعرض هذا. دونك ما تنشوفوا بان الفلاحه برينسيبالمون ديال توسكي سوسير دونك تتطور في المنطقه. دونك جينا باش نجيبوا المنتجات الجديده ونعرفوا الفلاح بالعرض ديالنا. كما تنعرفوا دونك هنايا سي برينسيبالمون تا هو المارشي اكسبور. دونك اهم العروض هما بالنسبه للمبيدات البيولوجيه، لان المنتجات ديال الاليفون فير تساهم في نقص من لي ريزيدو ديال المواد الفعاله.
دونك حنايا هنايا اكثريه جينا نيت باش نعرفوا عندنا دي بيو فونجيسيد دي بيو انسكتيسيد و تو لي زونغري اورغانيك. المشاركه ديالنا هي كنبيعوا هذه الالات الفلاحيه، يعني كل ما كيتعلق بالفلاحه سواء الادويه او الحرث، يعني كل ما يتعلق بالفلاحه. هذه الالات يعني مثلا كاله صغيره كتخدم الالات بحال الالات الكبار، يعني مثلا تراكتور صغير كيحش الربيع، كيحش الفاصا، كيحرث، كيزرع، كيجر الشاريو، يجر كل شيء. التواجد ديالنا اليوم جاء بعد الدعوه الكريمه ديال السيد رئيس الغرفه الجهويه. بهذه المناسبه تنبغي نشكر السيد والي الجهه والسيد رئيس الجهه والسيد رئيس الغرفه الفلاحيه الجهويه على المجهودات ديالهم وعلى النجاح ديال هذا الملتقى المهم اللي من خلاله سنحاول كي تشارك مجموعة مهمة من المؤسسات التجارية لجهة الدخلة والذهب في معرض سنة 2020، وسنمد لهم اليد المساعدة باش ننجحوهم ونحاولوا يعني نحضروا لهم واحد الملتقيات ديال البي تو بي حتى يمكن لهم يوضعوا صفقات بينهم وبين المؤسسات البحرينية. كذلك هي فرصة من أجل تبادل الخبرات ما بين المؤسسات اللي تشتغل في تصميم وتجهيز المزارع والمؤسسات البحرينية الراغبة. كذلك هي فرصة لإخوة البحرين الأشقاء باش يتعرفوا على البلد ديالنا أكثر فأكثر، ولما لا الاستثمار في بلدنا الغالي المملكة المغربية في ظل السياسة الرشيدة لجلالة الملك، خاصة بعد المخطط الأخضر اللي وضعوا سيدنا الله ينصرو، وهذا شيء إيجابي إن شاء الله بالنسبة لبلادنا وبالنسبة للمنطقة والجهة ديال الدخلة والذهب على الخصوص.